I have to be discreet filming this, but we're here to investigate allegations that some of the clerics here are grooming women for halal prostitution and even acting like pimps. شلون سيدنا؟ اخبارك ان شاء الله بخير؟ على السلامة اغاتي. يعني ساعة شنو بدي صار عندك شغلة صار عندك شيء؟ بالضبط. عندك يوم كامل ترتاح. بالضبط. ما في حدا خطا في وجهها. مداعبة انا اقول لك مداعبة يعني تتماصص وياها تفرك جسمها بصدرها عادي. الله يسلمك. خدمتكم انا تفضل حياك لانه البنيه اذا عمرها صغير ماكو مشكله. ماكو مشكله. 9 سنوات فوق ماكو مداعبه، هو فقط مداعبه وعدم الدخول. عدم الدخول بس ما يعني لا تدخل بهم كل شيء سوى. هذا الكلام ما يقوله هذا الرجل جريمة يجب أن يعاقب عليها القانون. هذه الأحكام بشعة وغير أخلاقية ولا يمكن أن تصدر عن إله أو أن تصدر حتى عن أي إنسان سوي. زين يعني ان شاء الله اذا شغله الشهر اسبوعين شهر ان شاء الله يتبركل شيء على مود بدأ. تجي يعني ايه. الله كريم من تجي حتى اذا هم من حسافر اذا لقيت شيء هم بجوز اخذ صورتها اجز لك الصوره مالتها اتفق وياها على الجايه مالتك. انا ما انساك. شلون دي النشر؟ هواي حالات مثلي هذا ينتشر كل شوية. بعد مشيت بهذا الطريق مشاها كلش تدمرت. مرحبا، معي سيد رعد. أهلا، معك نوال المقحفي، أنا مراسلة في قناة الBBC العربية في لندن. هل بتقدم زواجات متعة في مكتبك في الكاظمية في بغداد؟ ماكو، لا ماكو شيء عندي، ماكو. بس دائم ما عندنا شيء، دائم بس دائم.